دخلنا إلى داخل ما شاء الله الساحة، ساحة المسجد. وقف هناك في الظل. هي تمام كذا ما شاء الله تبارك الله. فيها حديقة كمان هنا جوا ما شاء الله. شوف الجدار هذا قديم مرة، شايفه؟ هذا الجدار مرة قديم هذا، أو بنوه بطريقة قديمة. في غرف هنا، ممكن في ميوزيوم أو شيء، ممكن في أشياء تاريخية. مدرسة. طيب، وفي حديقة هنا من هذه الجهة كمان ما شاء الله. لا، أول شيء نروح نشوف المسجد، بعدين نجي للحديقة. ما شاء الله تبارك الله. هذه مسجد خداباد، في منطقة خداباد. يا سلام. دقيقة. ما شاء الله تبارك الله. شوف الدرج كيف، نصف دائري إلى هذه الجهة. ما شاء الله. شوف المسجد بنفس الهيئة اللي بنوها، بنفس الهيئة اللي بنوها فيه، ما تغير منه شيء. بسم الله. صحن المسجد هذا صحن كبير ما شاء الله تبارك الله. شوف روعة المسجد. الله الله الله. داخل المسجد ما شاء الله. الله روعة. المسجد ما شاء الله. شوف القبة ما شاء الله تبارك الله. الزخارف، زخارف قديمة يعني ما تغير فيها شيء من 400 سنة. ما شاء الله. شوف الزخارف ما شاء الله تبارك الله. هذه نافذة للتهوية، وفي كمان هذه مرممة. ايوه، هذه برضو قبة بيرمموها. شوف المحراب ما شاء الله. مسجد خداباد في منطقة خداباد. هذه مدينة صغيرة، ها؟ مدينة صغيرة قرب دادو. مدينة صغيرة قرب دادو. برضو هنا قبة. أظن
اللي يميز هذا المسجد الزخارف هذه زي انت شايف. مثل هذه الزخارف كانت موجودة أو إلى الآن يعني موجودة في التهذيب أو الثقافة الفارسية في إيران. حتى هذه الزخارف شوف هذه كمان موجودة في إيران. ممكن عشان قبل 400 سنة كانت اللغة الفارسية هي اللغة الرئيسية هنا في لغة البلاد في السند، اللغة العلمية كمان، وألفوا فيها السنود يعني كتب علمية كثيرة ما شاء الله تبارك. الشعر الفارسي والأدب الفارسي، خاصة علامة محمد إقبال الشاعر المشرق ما شاء الله برضو ألف باللغة الفارسية، أنشد باللغة الفارسية. الله أكبر. شايف الطوب هنا، الطوب القديم، شوف الطوب القديم هذا، بعدين بنوه على بالطين، شايف بالطين، ما كان فيه اسمنت. شوف ما شاء الله تبارك الله. مسجد خداباد، يعني المسجد من وسيع ما شاء الله. يقولون يصلوا فيه كمان، ايوه، لانه اللي اعطانا المفتاح قال حيفتح وقت الصلاه. قلنا له نحن جايين من بعيد نبغى نمشي قدام، عندنا رحله، فجزاه الله خير يعني فتح المسجد. ما شاء الله من داخل المسجد. برضو نفس طريقة الباب الخارجي. شوف البلاط ما شاء الله قبل 400 سنة. طبعا هذا البلاط هذا من النوع الفاخر يعتبر، حتى الآن ما شاء الله ممتاز. طيب يا أخوة، هذا كان مسجد خداباد التاريخي، مسجد ما شاء الله يقدم إلى 400 سنة. بناه الحاكم السندي ميا يار محمد كالورو. نروح إن شاء الله دحين عنده له قبة كمان هنا، أو قبره هنا قريب من هنا، وإن شاء الله نسجل هنا كمان. في حديقة كمان ما شاء الله هنا قدام المسجد بالضبط، حديقة صغيرة لكنها جميلة ما شاء الله تبارك الله. الله روعة. هذه مقبرة يار محمد كالورو، بس يقولوا الباب مغلق برضو، المفتاح ما واحد مو موجود الآن هنا. فهذا كان الحكومة كانت هنا، حكومة الكالورو كانت هنا بالضبط، يعني العاصمة، عاصمة حكومة كالورو كانت هنا. المسجد الخدابادي اللي بناه برضو هو هذا ميا يار محمد كالورو، عاصمة حكومة كالورو، وهذا بانيها. أولي خبر وندو كل لغو ये डोंगा है ये जगह हाँ مغلق، مكتوب بالإنجليزي كمان. برضو نفس المنهج، الطراز نفس الطراز اللي كان في المسجد.
شايفين نفس الطراز. هنا في قلعة ما أدري إيش كان فيها. هذه قرية صغيرة. هنا كمان برضو في قبر. الولد راح مينا من الجدار. شايفين نفس طراز المسجد، مسجد خداب هذا. بيقولون يعني والله أعلم هنا الناس أنه هذا كان مطبخ للحاكم. نوع الطوب هو نفسه اللي مستعمل هناك في المسجد. المطبخ كبير برضه، صالة زي الصالة. في قبور يعني قديمة كثيرة. مدينة تاريخية هذه، مدينة خدابات. هذه الشجرة برضو يقولون قديمة. 7 أجيال شافوا الشجرة هذه. شجرة كبيرة ما شاء الله، عريقة، وباين انها يعني قديمة. شيخ أنس، مشينا